سيد الفريق العميد الركن أحمد عمر الشعار، مسؤول عن الحملات العسكرية في درعا. نحن نفتخر بكم وبكل الضباط الشرفاء اللي بالجيش العربي السوري. بس خير ما خبرتني ليش طلبت بدك تحكي معي؟ صاير معكم شيء؟ سيدي خسرنا عدد كبير من الجنود وسلاح ثقيل. كل حرب وله ضحايا، ما تحمل هم سيادة العميد. اسمع شو رح تعمل وهلأ وبالضبط وعلى الحارك. وأنا تحت التنفيذ. بتاخد أكبر حملة عسكرية من الشام، وبتاخد من مطار مزة طيران، وبتطلع بتحرق درعا بمقفلة، وممنوع أي حدا من الجهات الأمنية يعارضك أو يقول لك شو عم تعمل، ومعك كل الصلاحيات. وهيك رح يصير سيدي. عير 12 ساعة بتكون درعا بين ايديك محروقة حريق. بعرف تمام بشهامتكم وبطولتكم، وبعرف انه الامل بابناء الوطن. في خلال 12 ساعة لأعلمهم من الدولة. تابع عملك وانا بانتظارك. سيدي ونحن رح نبلش بمهمتنا الخاصة من المزاريب ونحن طالعين. يعني بإمكانك تنزل درعا شبر شبر ومعك كل الصلاحيات وبسرعة، وأنا بانتظارك. تابع عملك بسرعة يلا. وما بدي مشاكل بالبلد، بدي أخلص منها يعني بأسرع ما يمكن. بسرعة. سيدي أنا أعطيتك وعد 12 ساعة خالصة، وأنا عند وعدي سيدي.